سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم غادي نقدم معكم كيك ديال الشوكولا اقتصادية بكأس ماء فقط. نبداو على بركة الله. كنضيفوا المقادير: قبصة ملح، كأس ديال سكر سنيدة، سكر فاني، وكنضيفوا كاس إلا ربع ديال الزيت المائدة وكأس ديال الماء دافي، وكنستمروا في التحريك. وكنضيفوا الكاكاو ديال الشوكولا النوع الجيد، وحنا كنحركو بهاد الطريقة هذه. كنضيفوا الدقيق مغربل وخماره، جوج خمارات ديال الحلويات، وكنستمروا في التحريك. هاد الكيك كتجي زوينة وكتذوب في الفم وهشيشه، بدون بيض وبدون ياغورت ولا حليب، زوينة بزاف. وكنستمروا في التحريك بهذا الشكل هذا. وكنجيبوا القالب ديال الكيك اللي سبق ليا ودهنته بالزبده والدقيق، وكندخلوها للفرن طيب. ودابا كنضيفوا ملعقة ديال السكر سنيده وجوج ملاعق ديال النشا وبودره ديال الكاكاو ملعقة او جوج، وكنجمعوه هادشي هذا كنخلطوه مزيان بالكاس ديال الماء عادي، وكنحركو مزيان وكنعملوها فوق النار تدفى شي شوية. ومن بعد ما دفات كنضيفوا ليها ملعقة ديال زيت المائدة باش كتعطيها هاد اللمعان. وها هي بعد ما وجدات الكيك ديالنا، كنزينوها بالفريز او اي نوع ديال الفواكه. وها الكيك بعد ما وجدات، وكنقدموها بالصحة والراحة. وشكرا.